جيتكم هنا نضرب لكم واحد الدورة في جهة على piscine. ها نتوما تشوفوا هاد النهار الحرارة الشمس. انا غادي نقلب لكم الكاميرا باش غادي تشوفوا la piscine. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير، ومرحبا بكم معنا. خوتي خواتاتي، اخر نهار عندنا في مدينة فاس، ان شاء الله غادي نديرو ال départ لمدينة بركان. ودرت لكم واحد الجولة خفيفة هنايا في la piscine ديال فندق زالغ، وصراحة فندق زين بزاف بمعنى الكلمة. والمهم خليكم معايا لاخر الفيديو، ان شاء الله غنشارك معكم الطريق ونشارك معكم اي حاجة. يمكن الا غادي نمشيو لسيدي حرازم على ما اظن. المهم فتنا من تما غادي نصور لكم، ما فتناش المهم المرة الجاية ان شاء الله اي حاجة نشاركها معكم. وكنتمنى يعني الفيديو يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوناش بال like وما تنساوناش بال partage مع الاهل ديالكم والاصحاب ديالكم، باش هكا تكبر القناة ديالنا ان شاء الله، لان الصراحة محتاجين الدعم ديالكم ومحتاجين التشجيعات ديالكم. يكذب عليك الواحد اللي كيقول لك انه القناة كتطلع بوحدها، راه نتوما اللي كتطلعونا وانتوما اللي كتشجعونا وكتدعمونا باش يعني نزيدوا لقدام. شتي اللي في بالك هذيك فوريك كزينه ما قلتهاش حتى انا، شي فكرة كي دايرة لاباس. هي واحد المتابعة جديدة تلاقيتها مكناس. صراحة تشرفت بمعرفتك وفرصه سعيدة. الله يخليك، وفات ال voyage زوين بمعرفتكم بطبيعة الحال. الله يحفظك. وفتنا وضحكنا ونشطنا وتعرفنا مع بعضياتنا. الله يوفقك وتدخلوا عندها la page، داكشي زوين. ربي يخليك، زوين الله يحفظك. الدنيا البدوية قرويه قرويه، كيف البدوية كيف القرويه، كيف. ايوا فرصة مرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله اختي، ان شاء الله يا ربي. شكرا بزاف، مرحبا. المهم البنات هنا رحنا هاودين لسيدي حرازم، قلت لكم الا فتنا عليه غادي نصور لكم لقطات. بغيت نشكر الاخت اللي بانت معايا في القناة، شكرا لك بزاف اختي، لهلا يخطيك. وانا كنحترم اي واحد اللي بغى يبان معايا بالارادة ديالو، مرحبا والف مرحبا، وحتى اللي ما بغاش يبان حتى هي مرحبا. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا داكشي ديال القصاعي، داكشي تاع الفخار، الطواجن، الطنجيات، المهم كلشي. وعلى ذكر القصاعي بغيت نقول لكم واحد النقطة وقعت معايا هنايا. سولتو بغيت نعرف غير الثمن ديال دوك القصعات شحال، يعني واش نفس الثمن اللي عندنا في بركان، واش الثمن زايد ولا ناقص ولا نفس الثمن. قلت له شحال هادو القصعات، قال لي اين قصعه. وجاب ربي السيدة كانت قدامي قالت له لا كتهضر على القصريه. انا هضرت باللهجة ديالي الشرقية، يعني ما جاتنيش نقول له انا القصريه، ما جاتش في بالي، انا قلت القصعه، حنايا يعني هادو كنقولهم قصاعي. وتحية للهجه لجميع اللهجات، سواء رباطيه ولا وجديه ولا بركانيه ولا فاسيه ولا مكناسيه ولا رباطيه، مهم جميع اللهجات، كلنا مغرب واحد الحمد لله. عندنا تقاليد مختلفة، عندنا لهجات مختلفين، اللهم لك الحمد. المغرب ديالنا زين بزاف بزاف والحمد لله يا ربي. المهم كيف ما كتشوفوا معايا هنايا كيبيعوا داكشي تقليدي رائع. شوفوا البلاغي، حنا كنقولوا البلاغي، هما كيقولوا الشرابل. المهم تحية للهجات المغربية. عندهم داكشي ديال البلاغي زينين بزاف، شوفوا تبارك الله. المهم داكشي top عندهم بحال في زوان ديالنا، كيبيعوا فيه داكشي تاع الفخار، كيديروا الطواجن، يديروا المهم كلشي على من ما يعني قلبتي كاين. وحنا درنا يعني الزيارة غير خفيفة، نتمناو المرة الجاية ان شاء الله نديروا كما نقولوا زيارة تكون طويلة وبنادم يدور على خاطرو ويشوف على خاطرو. المهم هنا كيف ما كتشوفوا وريتكم هاد la piscine اللي جاي يعني بالجهة اللي من هي ديال سيدي حرازم، la piscine اللي كبير كيف ما كتشوفوا، الناس كتعوم والحرارة خوتي خواتاتي، الحرارة شوفوا تبارك الله الناس كتعوم. ايوا هذا ما كان اخوتي خواتاتي، شاركت معكم هذا الفيديو ونتمنى يكون عجبكم. وكيف ما قلت لكم ما تنسونيش بال like وبال partage. وهذه هي البلاصة هنا كيف كيعمروا الماء في الحرازم. هنا كيف ما كتشوفوا هنا القاعة شريتها جديدة وشللتها باش نعمرها. والمربي. الله يحفظك. سول عليا هذاك اللي حداك، هذا سولوا عليا، سولوا. غيسير ورا غيصور، غيقولوا لي ورا غيصور. والله تقرا واحد اثنين ثلاثة وجمعهم. خوتي خواتاتي، وصلنا لنهاية الفيديو. شاركت معكم جميع اللقطات، الحاجة اللي جات في طريقي شاركتها معكم، وكنتمنى انكم تشجعوني وتدعموني في هذه القناة، لان الصراحة محتاجه الدعم ديالكم ومحتاجة بزاف بزاف. عاونوني فقط بال partage مع الاهل ديالكم والاصحاب ديالكم باش هكا تكبر القناة ديالي ان شاء الله يا ربي. خوتي خواتاتي، وصلنا لنهاية الفيديو. كنشكركم بزاف وكنتمنى يكونوا عجبوكم جميع الفيديوهات اللي حطيت لكم، وانتظروني في الفيديوهات الجايين ان شاء الله بحول الله. دمتم في رعاية الله والى اللقاء.